Imprimé غير كما حلوهم بداو يجيبوا déjà، بداو si في la DAPS تاع loi de finances تاع هذا العام. يقول لك ما كاينش معنا، تهضر مع الوزير. ايه، على بالي مع الوزير. N'autorise pas هذو يدخلوا، اذا راهم يدخلوا au noir. هذيك اللي فيها exception في الاخر، لا ماهوش عندي l'article، ما جبتوش معايا. يقول لك هيك تهضر مع وزير التجاره. يا على بالي واش déjà. يعني نقول لك on a jamais donné autorisation pour 2022 لهذو les produits. 2023. مازال، بسم الله، مازال. بداو يجيبوا déjà الحال. حنا نتاع terrain نشوفوا فلوس واش كاين. هم يدخلوا au noir. الحمد لله. اذا انا وزير ما على باليش واش نعطي comme autorisation، انا على باليش on a donné aucune autorisation pour 2023 حتى واحد، مازال ما بديناش. بصح les producteurs. اه، les producteurs c'est une autre paire de manches، حاجه واحده. ماشي les producteurs، c'est pas les revendeurs، je parle de producteurs. La matière première, on aurait aimé qu'elle soit pas soumise à la DAPS. كانت la DAPS ومن بعد les produits. اتفقوا، هذيك c'est le fonctionnement، حاجه واحده اخرى. هما كانوا يجيبوا l'achat et la revente ما كانوا يجيبوا من لهيه، ومن بعد حنا مع la DAS pendant depuis 2018 2019 ولينا نخدموا. مازالت la DAPS. نحاوها pour les producteurs. La DAPS انا نحي وانا نزيد، انا ما نحيتش، شكون نحى؟ نهضر على les producteurs imprimeurs. شوفي الحاج، مره اخرى كي تسمعوا هذه روحوا تاكدوا من وزاره التجاره. On n'a pas touché la DAPS. La DAPS هذه كانت وما زالت وستبقى، مازال ما نحاتش. L'achat et la revente هذو مش مسموح بهم يدخلوا، يدخلوهم في اطار ال fonctionnement، c'est une autre paire de manches. سي الهواري في ال4 ايام لكم هنا يشوف، mais تاكد من معلوماتك، ليس كل ما يقال صحيح.